اهلا وسهلا. لا لا. حطق الكيس. يا الله. والكيسين. عمل عمل. مخزوق هذا الكيس. عمل. إيه؟ مخزوق هيدا من تحت. شو صار معك؟ لا ما صار شيء. لا موافقين يا عين. إيه علينا وعلى ما جرى فينا. وهيدا مخزوق صحيح. كلهم مخزوقين يا عذرا. نحن عليناهم. بس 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 نحن عليناهم. هيدا الخزق، هيدا الخزق يا عذرا. لحظة لحظة، كلهم مخزوقين من تحت. ليه؟ ليك الاكياس هيك هيك عليك هيك مخزقين. شو هيدا يا عمي؟ شو هيدا يا معلم؟ شو هيدا؟ كل اكياس مفختين ولو شو هيدا؟ يا خيي هدول اغراضك تقال عم تحصل. شو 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 الاكياس؟ تاخرت، بدي اروح اجيب الاولاد من المدرسة. تفضل. ليك شو حلو. هي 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 هي. هيدا كمان مخزق، وهيدا مخزق، وهيدا مخزق. عمل عمل هلا بدرج لك اياهم على المكنه، بعطيك اياهم. بدرجهم على المكنه؟ ايه بعطيك اياهم. جيب باتكس لزقهم اقوى. فيني واحد جديد، هذا منيح؟ مضمون 100% هذا. هذا مضمون، هذا خفيف. إيه؟ مضمون 100%. هذا إيه؟ خفيف. ايه حطه لشوف. ايه حط هذا شوف. إيه؟ شو هيدا؟ خلص نحملهم بلا كيس. جيب غيره، ما بوثق فيك انت. ولا ولا لا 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 لا. حتى نحملهم من تحت احسن.